شهرزاد اختي، ما عليكش. سينا الميكرو البنات. في العادة كيف ما قلت لكم البنات، بارطاجيو معنا قبل ما طلع ال live ان شاء الله، وغادي نبداو في الهميزات. هدى اختي مرحبا بك، امال اختي مرحبا. كنظن الاخوات دابا الصوت مزيان. خوات بالنسبة للصوت شي وحده تفيدنا واش كتسمع دابا مزيان ولا لا؟ عليكم السلام اختي حبيبه. ونبداو بسم الله وعلى بركة الله. معكم خوكم محمد من مجوهرات الصميد، اختصاصنا بيع وشراء الذهب عيار 18. بالنسبة للرقم ديالنا 06 04 22 06 28. اللي عجبتها شي حاجة في هاد les articles اللي غندوزو اليوم ان شاء الله تسكرينيهم وتواصل معنا في الواتساب. عليكم السلام اختي زاروق، مرحبا اختي. ونبداو بسم الله وعلى بركة الله باول خاتم البنات. هاد الخاتم البنات كنا دوزناه في ال live اللي قبل اللي فات، يمكن كتاب انه يتباع لواحد السيدة الاخت شهرزاد راه معنا، جا في القياس الصغير، داكشي علاش رجعاتو لينا. شحال من وحده كانت سولتني عليه كنقول لها راه تباع. اول البنات اللي بغاتو راه مرحبا، خاتم زوين في الذهب الصفر ال rose gold، خسارة ما جاش الاخت في القياس ديال صباعها. هذا البنات قلنا القياس ديالو 1.7، 1.7 البنات في القياس ديال الدورة ديالو. الله يكبر بيك اختي حبيبه، الله يكبر بيك اختي شهرزاد، عارف اللي كاين. ها امانتك نيت. 1.7 البنات في القياس قلنا. نذكركم بغرامات اللي كيوزن 4 غرام فاصلة 45، 4 غرام فاصلة 45. هذا البنات الثمن ديالو 3450 درهم، 3450 درهم. خاتم زوين صراحة، يعني الأخت جا في القياس الصغير داكشي علاش رجعاتو لينا. هذا بزاف كانوا سولوني عليه في ال live فاش كنت دوزتو. الثمن ديالو 3450 درهم. خويتم زوين صراحة البنات. كاين واحد l'ensemble غندوزو مفرق، نبداو بالخاتم. خاتم البنات ديال هاد l'ensemble فيه 1.9، قياسو 1.9. شهرزاد كل واحد كدير اللي مكتاب ليه، هادشي اللي كاين. هذا 1.9، يعني كيف ما قلت لكم البنات هذا راه ensemble فيه ال bracelet الخاتم فيه الحلقات ديالو. انا البنات l'ensemble كامل هماوي اللهم بارك، حتى هو فيه الصفر الذهب الصفر وال rose gold، وفي بلاصة في المسيرشي الحجر كيجي rhodiage بذهب الابيض. Ensemble واعر هذا، ان شاء الله غندوزو مفرق، كل pièce نقولوا الثمن ديالها. بالنسبة للخاتم قلنا البنات، اختي حليمة زارتنا البركه، مرحبا بك اختي، وغبورات هذه. 1.9 في هذا القياس البنات، على اللهم بارك، 1.9 حتى هو في الذهب الصفر ال rose gold، 4 غرام فاصلة 33، 4 غرام فاصلة 33. الثمن ديالو 3300 درهم. هذا البنات 66,000 ريال اللي هي 3300 درهم. قياس ديال الدورة ديالو 1.9، 1.9، اللهم بارك، والثمن 3300 درهم. اختي سعيدة مرحبا، مرحبا بالوجوه الجديدة اللي معنا. الحلقات ديال l'ensemble انا البنات، الحلقات ديالو كيف كيجيو. حلقات كيوزنوا 4 غرام فاصل 40، 4.4 في الوزن. هنا البنات 4 غرام فاصل 40 بالنسبة للحلقات ديال l'ensemble. الثمن ديالهم 3350 درهم، 3350 درهم البنات. هذا يعني تقريبا بيناتهم بين الخاتم 50 درهم، 3350 درهم. ال bracelet ديالو كيجينا على هذا الشكل، والقطر 5.7، 5.7 البنات. قطرو 5.7، grammage ديالو كيوزن 11 غرام بالضبط، 11 غرام. انا اللهم بارك، قلنا 5.7 في القطر ديالو، وال grammage 11 غرام اللي كيوزنها. بالنسبة للثمن البنات 8350 درهم، 8350 درهم، 167 ألف ريال، 3850 درهم اللي هي 167 ألف ريال. بالنسبة للقطر ديالو قلنا 5.7، وال grammage راه 11 غرام بالضبط اللي كيوزنها. وبالنسبة للتعليقة ديالها راه هي هادي. 2 غرام فاصلة 70. يعني البنات هذا ensemble ودوزناه مفرق، كل pièce بوحدها، واللي بغاتو كامل راه دايرين فيه خصم ناقص 10 دراهم في الغرام. هذا قلنا 2 غرام فاصلة 70 التعليقة. الثمن ديالها 2050 درهم، 2050 درهم. يعني هذا ensemble اللي بغات مفرق راه كل pièce حاسبين لها ثمن الغرام، اللي بغات مجموع راه نقص لها 10 دراهم، 10 دراهم في الغرام. بالنسبة للتعليقة قلنا 2050 درهم. وبالنسبة l'ensemble كامل إلا بغات شي وحدة l'ensemble كامل l'ensemble كامل كيوزن 22 غرام فاصل 44، 22 غرام فاصل 44. يعني البنات l'ensemble كامل كنعتذروا. هذا البنات l'ensemble كامل قلنا 22 غرام فاصل 44. الثمن ديالو كامل 16800 درهم. يعني الغرام اللي حسبنا ليه في البياسات مفرقين الثمن، واللي بغاش مجموع راه ناقص 10 دراهم في الغرام. الثمن ديالو كيبقى ب 16800 درهم. بالنسبة للخاتم 1.9 في القياس، وال bracelet ديالو 5.8، 22 غرام فاصل 44، والثمن ديالو 16800 درهم. l'ensemble زوين صراحة. كاين واحد الدبيليج ديال العظم، القطر ديالو 6.3. على اللهم بارك. الخدمة الأولى دبيليج صحيح، كيجي زوين في اللبسة البنات. هذا سوا بوحدو سوا اللي بغات تكمل بيه سرتله، يعني راه بوحدو كيتلبس واعر اللهم بارك. بليج ديال العظم كيجي منقوص اللهم بارك. هنا الخدمة الأولى غراماج ديالو 15 غرام فاصلة 15. 15 غرام فاصلة 15. الثمن ديالو 12100 درهم. هذا البنات 12100 درهم، 1,042,000 ريال. القطر ديالو 6.3، كيوزن 15 غرام فاصلة 15. بيلي صحيح. انا البنات هذا راه سلك، ماشي دوك اللي خاويين من الداخل، يعني كيدوز سلك واحد اللهم بارك. 1,042,000 ريال. غرامات 15 غرام فاصلة 15، وبالنسبة للقطر قلنا 6.3. كاينين واحد الحلقات ديال الحضور صحيحين، اختي مريم عليكم السلام. اختي ثمن الهميزات، يعني كل بياسه شحال كنحسبوا ليها؟ ابتداء من 750 درهم الغرام. هادو البنات كيوزنوا 11 غرام فاصلة 29، 11 غرام فاصلة 29. الثمن ديالهم 8450 درهم، 8450 درهم. ام كوثر اختي مرحبا، اختي فاطمة عليكم السلام. قلنا البنات هادو الثمن ديالهم 8450 درهم، والغرامات راه 11 غرام فاصلة 29، 8450 درهم، 11 غرام فاصلة 29 اللي كيوزنوا ديال الحضور. حلقات واعرين اللهم بارك. كاين واحد السريتله ديال التخرام 5.8 في القطر. انا البنات 5.8، سرتله زوينة متابعه واحد الثلاثية حتى هي قالت لها ما كتعرفيش هذه واعرة البنات اللهم بارك. هذا البنات بالنسبة لهذه كنت دوزت في ال live اللي فات وكنت غلطت في الثمن والغرامات، كنعتذروا. هذه قلنا 5.8 في القطر، غرامات 21 غرام فاصل 22، 21 غرام فاصل 22، والثمن ديالها 16350 درهم. هذا البنات 16350 درهم، 1,027,000 ريال، 16350 درهم. القطر ديالها 5.8، والغرامات راه 21 غرام فاصلة 22. ثلاثية غزالة. كاين هاد الدق حتى هو اللي كيجي منقوش فيه واحد النقش واعر. الله يكبر بك اختي غزلان. هذا الاخوات كنعتذروا على الاخوات اللي كانوا بغاوها، لقاونا كنا غالطين في الثمن. ان شاء الله دابا نثبتوا الثمن ديالها. بالنسبة للغرامات كتوزن 25 غرام، 25 غرام فاصلة 55، 25 غرام فاصلة 55. الثمن ديالها 19900، 19900 درهم، يعني 2 المليون قل 100 درهم، 19900 درهم البنات. هادي قياس راه 5.7، تأكدوا من القياس، 5.8، بحال اللي قبل منا. اختي غزلان تقريبا راه يلاه بدينا. هذا البنات 9000، 19900 درهم، 2 مليون قل 2000 ريال. وغرامات راه كتوزن 25 غرام فاصلة 55. 19900 درهم، 2 المليون قل 2000 ريال. كاينه واحد الثلاثية واعرة، البرمة العيسريه كيف كيقولوا لها في المنطقة ديالنا. انا اللهم بارك. هذه القطر ديالها 6.4، عفوا 6.5. هذه البنات 6.5، 6.5، اللهم بارك. 44 غرام فاصلة 58، 44 غرام فاصلة 58. هذه واعرة اللهم بارك. 44 غرام فاصلة 58، الثمن ديالها 34750 درهم، 34750 درهم، اللي هي 3 المليون و95 ألف ريال، 3 المليون و95 ألف ريال، 34750 درهم. اختي حنان الهميزات ابتداء من 750 درهم، كل pièce شحال كنحسبوا ليها؟ كاين واحد عصير الصابون البنات العرض ديالو 3 سنتيم، وبالنسبة للقطر 6.6، قياسو 6.5 تقريبا، 6.5 البنات. وبالنسبة للعرض ديالو يعني هاد ال partie هادي راه 3 سنتيم. صاير صابون ناضي باقي جديد، النقش فيه واضح اللهم بارك. 3 سنتيم اللي كاينه هنا، والقطر ديالو 6.5. اختي ايمان، اختي اسماء مرحبا. 35 غرام فاصلة 97، تقريبا راه 36 غرام اللي كيوزنها. الثمن ديالو 28050 درهم، 28050 درهم. هذيك 50 درهم ديال ال transport ان شاء الله. 28050 درهم البنات، 2 المليون و161 ألف ريال، 2 المليون و161 ألف ريال اللي هي 28050 درهم. القطر كيف ما قلنا 6 سنتيم، والعرض هاد ال partie راه 3 سنتيم اللي فيها تقريبا راه 26 غرام اللي كيوزنها. 2 المليون و161 ألف ريال. كاين هاد الفم الخابية 6 سنتيم، القطر ديالو 6 سنتيم اللي كيوزن، القياس ديالو عفوا 6 سنتيم في القياس. غرامات 19 غرام فاصلة 86، 19 غرام فاصلة 86. 19 غرام فاصلة 86، والقطر ديالو 6 سنتيم. الثمن ديالو 15450 درهم، 15000، عفوا، 15500 درهم. هذا البنات 1,510,000 اللي هي 1,110,000، 15500 درهم. القطر كيف قلنا 6 سنتيم. 1,110,000 اللي هي 15500 درهم. كاين واحد ال bracelet ديال حريم السلطان، القطر ديالو 5.9، 5.9. هذا البنات حتى اللي كتلبس 6 سنتيم راه يلبسها. 5.9 في القياس، 20 غرام فاصلة 75، 20 غرام فاصلة 75، والثمن ديالو 15750 درهم. هذا البنات 15750 درهم، 1,115,000 ريال، 15750 درهم. بالنسبة للقطر ديالو قلنا 5.9، والغراماج راه كيوزن 20 غرام فاصلة 71، 20 غرام فاصلة 71، جاتو 15750 درهم. هذا البنات كاينين حتى الحلقات ديالو. الحلقات ديالو كيوزنو 10 غرام فاصلة 08، واعرين. انا البنات الحلقات كيف كيجيو 10 غرام فاصلة 08 البنات، يعني ال design ديالهم راه واعر، اللهم بارك البنات. 10 غرام فاصلة 08، والثمن ديالهم 7650 درهم. هادو البنات 7650 درهم، 153000 ريال، 7650 درهم اللي هي 153000 ريال. عليكم السلام اختي دنيا. من ناحية فني راه واعرين اختي دنيا صراحة، فيهم واحد الموديل واعر، حتى ال bracelet ديالهم راه زوين اللهم بارك، يعني في الحضور كيجيو واعرين ensemble مع بعضياتهم. كاينين حتى هاد الحلقات ديال شانيل حتى هما واعرين البنات في اللبسه simple. عليكم السلام اختي ناديه، مرحبا بك. غرامات كيوزنوا 5 غرام فاصلة 2. انا البنات 5 غرام فاصلة 2 اللي كيوزنوا، الثمن ديالهم 4050 درهم، 81000 ريال هادو البنات، 4050 درهم. والغراماج راه 5 غرام فاصلة 20، 5 غرام فاصلة 20، الثمن ديالهم 81000 ريال اللي هي 4050 درهم. بالنسبة للرقم ديال الواتساب البنات اللي بغات تواصل معنا راه 0604 22 06 28، ومرحبا بكم. كاينين واحد الحلقات الصفارة كيوزنو 2 غرام فاصلة 34، 2 غرام فاصلة 34 اللي كيوزنو. جوج غرام فاصلة 34. هادو البنات كيجيو لاصقين على هاد الحامة ديال الودن، كيجيو واعرين في اللبسة. شوية اختي خديجة مرحبا بك في أي وقت. هادو البنات قلنا 2 غرام فاصلة 34. المهم اللي دخلت تعاوننا بال partage، هادشي اللي كاين. الثمن ديالهم 1800 درهم. هادو البنات 1800 درهم، 36000 ريال، 1800 درهم البنات هادو. حلقات واعرين اللهم بارك، simple. الثمن ديالهم 36,000 ريال. اختي ناديه، دوزنا شي خويتمات وباقيين غندوزو شي خويتمات اخرين. 4.35 غرام، كيجيو بهاد الحبيبات ديال الجوهر، 4.35 غرام، الثمن ديالهم 3400 درهم. هادو البنات 3400 درهم. اللهم بارك، حلقات واعرين، الثمن ديالهم 3400 درهم. باقيين اختي ناديه، باقيين الخويتمات. انا اختي ناديه، خويشمات ما دوزتهمش كاملين، عرفتك غتعطلي، خلينا لك هاد الخويشمات واعرين اللهم بارك. كاين هاد ديال الاناناس الطروادي البنانه، كاين ديال التخرام، كاين هذا ديال ال mariage واعر تا هو، قياس كبير شوية 2 سنتيم. اختي ام زياد، كاين واحد السنيسله ديال الحضور، نبداو ان شاء الله بالخاتم ديال الاناناسه، قياس 1.9. هذا البنات القياس ديالو 1.9. انا البنات كيجي ثلاثي اللهم بارك. اختي سميه مرحبا، الله يكبر بك اختي مريم. انا البنات القطر ديالو قلنا 1.9، 3.92 غرام، 3.92 اللي كيوزن، 3.92 غرام، والثمن ديالو 3050 درهم. هذا البنات 61,000 ريال، 3050 درهم، 61,000 ريال. بالنسبة للقطر ديالو قلنا 1.9. كيف ما قلنا 1.9 والثمن ديالو 61,000 ريال، 3050 درهم. خاتم ديال التخرام 2 سنتيم اللي في القطر ديالو. انا اللهم بارك، باقي نقايا هادو البنات، 2 سنتيم في القطر، غراماج ديالو كيوزن 3.56 غرام، 3.56 غرام، والثمن ديالو 2750 درهم، 2750 درهم. اختي فاتشي، بالنسبة لل gourmette ديال اليد كاين هاد الموديل ديال ال S، القياس ديالها راه كبير شوية، الا بغيتي تنقص منها راه مرحبا. عندك هاد الموديل ديال ال S كتوزن 9.32 غرام، 9.32 غرام، الثمن ديالها 7250 درهم. هذا اختي 7250 درهم. هادي هي اللي كاينه في الهميزات، ما تبقى راه في جديد. 7250 درهم. كنتي بغيتي ال gourmette simple راه كاين اختي، ولكن راه الثمن جديد ماشي هميزات. غرامات اللي بغيتيهم موجودين، مرحبا. هذا البنات قلنا 2 سنتيم في القطر ديالو، الثمن ديالو 2750 درهم، والغرامات 3 غرام فاصلة 56، 3 غرام فاصلة 56، والثمن ديالو 2750 درهم. 2750 درهم البنات. هذا شي خاصني ندور غدا ان شاء الله، ندور نسول الدايبيه ونجاوب على هذا السؤال. 1.7 في القطر هذا. 3 غرام فاصلة 40، 3 غرام فاصلة 40 اللي كيوزن، الثمن ديالو 2650 درهم، 2650 درهم البنات. الجزارة مع الشي بلف. 2650 درهم البنات. هذا القطر ديالو 1.7. اختي سلمى لا حاليا ما كايناش الصراحة. هذا البنات 2650 درهم، بغيتها sur commande مرحبا. 1.7 في القياس والثمن ديالو 2650 درهم. اختي دنيا اليوم ابتداء من 750 درهم، ما كاينش واحد الثمن اللي محدد. اختي ندى انا باقي الساعة، باقي ما مزوج. هذا البنات 1.9 في القياس. على حساب الحاجة على les articles اللي عندك وصافي، يعني ما بين 700 730. بالنسبة للقياس ديال هذا 1.9، كيوزن 3 غرام ونص، 3 غرام فاصلة 52، الثمن ديالو 2750 درهم. هذا البنات 2750 درهم. 2750 درهم. القطر ديالو قلنا 1.9. كاين هاد الخويتم 1.8، 1.8 كيجينا بالذهب صفر وذهب ابيض. 1.8 بالنسبة للقياس ديالو، على شكلو كيفاش كيجي. 5 غرام فاصلة 27، الثمن ديالو 4350 درهم، 4350 درهم. 4350 درهم البنات. هذا انا نقلب على شي واحد عنده الحساسية من الذهب. والله الا كاين شي نوع ديال البنات كتكون عندهم الحساسية من الذهب، غنشوف شي واحدة من هاد النوع. هذا البنات 1.7. 1.7 في القياس. خاتم هماوي البنات. خويشم ديال الناس ديالو ديال العشاق صراحة قليل اللي كيعجبهم بحال هاد ال style. يعني اللي كيشري باش يلبس هذا راه واعر اللهم بارك. 1.7، 1.7 وال grammage ديال 12 غرام فاصلة 79. الثمن ديالو 9350 درهم، 9350 درهم البنات. هذا 9350 درهم اللهم بارك. يعني هذا البنات اللي كتشري باش تلبس راه واعر صراحة كشكلا واعر اللهم بارك. 9350 درهم. كاين هذا الخاتم ديال شانيل، هذا القطر ديالو 1.7، 1.7. 2.7 غرام. الثمن ديالو 2050 درهم. هذا البنات 2050 درهم. خاتم ديال شانيل، قطر ديالو 1.7. لا اختي فاطمة، هاد القضية اللي قلت لك دابا راه كاينه بصح، والله الا كاينه بصح. امين امه محمد، الشباب ديال امه محمد كاملين ان شاء الله. الله يكبر بك الحاجة. هذا قلنا 41000 ريال، 2050 درهم. كاين واحد الخاتم ديال الفيلي القياس 1.9. اخوات الثمن لويز ما مأكدش منه اليوم صراحة، مع السوق اليوم راه تزاد، يعني الثمن كيكون مغير شوية. اخر لويزات كنت بعتهم ب5000 درهم. كاين البنات ال bracelet ديالو 5.8 والخاتم 1.9. هذا خويشم وال bracelet ديالو. بالنسبة للدورة ديال الخاتم 1.9، ال bracelet 5.8. ال bracelet كيوزن 7 غرام فاصلة 53. الثمن ديالو 5850 درهم، 5850 درهم. انا البنات bracelet واعر، 5850 درهم. بالنسبة للخاتم 1.9، 1.9، 2 غرام فاصلة 15. الثمن ديالو 1650 درهم. هذا البنات 1650 درهم. يعني بجوج بهم البنات كيبقاو، اللي بغاتهم بجوج فراه كيبقاو 9. المهم بجوج كيوزنو 9 غرام فاصلة 67، كيبقاو ب7550 درهم. قلنا القطر ديال ال bracelet 5.8 والقياس ديال الخاتم 1.9. bracelet القطر ديالو 5.6. انا البنات 5.6 في القياس. كيجينا مبروم 5.6 في القطر ديالو. بالنسبة لل grammage كيوزن 7 غرام فاصلة 65. الثمن ديالو 5950 درهم، 5950 درهم البنات. هذا 5950 درهم. اختي هذا حسبت ليه 780 درهم الغرام. هذا باقي جديد، باقي جديد هذا البنات، 780 درهم الغرام باش كيبقى. كاين واحد ال bracelet ديال ال Cartier 5.7 في القطر ديالو. 9 غرام فاصلة 95، 7750 درهم. هذا البنات 7750 درهم. كيجي عريض واعر في اللبسة. 5.7 في القطر والثمن ديالو 7750 درهم. bracelet ديال ال clou قياسو 6 سنتيم، 6 سنتيم هذا البنات. اختي مريم الخاتم وال bracelet بجوج بهم كيبقاو ب 7550 درهم. بجوج بهم اختي 7550 درهم. بالنسبة لل clou قلنا 7 غرام فاصلة، عفوا 6 غرام فاصلة 91، الثمن ديالو 5400 درهم. هادو البنات 5400 درهم. 6 سنتيم كذلك هاد ال bracelet المشرب. 8 غرام فاصلة 40 اللي كيوزنها. الثمن ديالو 6550 درهم. هذا البنات 6550 درهم. وبالنسبة للقطر 6 سنتيم. اختي بالنسبة لعصير الصابون كيوزن 35 غرام فاصلة 36، فاصلة 96 عفوا، يعني راه 36 غرام اللي كيوزنها، 35 غرام فاصلة 96. هذا اختي كيبقى ب2,161,000 ريال، 2,161,000 ريال اللي هي 18050 درهم. هذا شكلو كيفاش كيجي. بالنسبة للعرض ديالو راه 3 سنتيم، والقطر 6.5، 6.5. الله يكبر بيك اختي. انا البنات كيف ما قلنا العرض ديالو راه كيجي 3 سنتيم والقطر 6.5، 35 غرام فاصلة 96، والثمن 2 مليون، عفوا 2,161,000 ريال اللي هي 28050 درهم. كاين هاد l'ensemble ديال raffinité اللي كيجينا ب gourmette وسنيسله. هذا البنات الثمن ديالو 4800 درهم، 4800 درهم. هاد l'ensemble ديال raffinité بالنسبة لل finition واعر اللهم بارك. السلسلة كتجينا فرصة، الثمن ديالو 4700 درهم. كاينه واحد السلسلة ديال ال cravage قصيره، 19 غرام فاصل 11 اللي كتوزنها. انا اللهم بارك، 19 غرام فاصل 11. هادشي اختي مليون الا بغيتيها في جديد راه تقريبا غتجيب لك واحد 11 غرام فاصل 76 حتى ل 12 غرام. وإلا كان القياس ديال يدك كتلبسي كبير راه غيجيك يطرطم، ما غيجيك صحيح نهائيا. انا كندوي لك على الثمن ديال الجديد، يعني 10000 درهم غتجيب لك شي 12 غرام تقريبا. الا كانت الدورة ديال اليد ديالك كبيرة راه ما غيجيش صحيح. اختي فاطمة راه جاوبتك قبيلة على ال gourmette ديال اليد، قلت لك اختي راه كاينه في الجديد، كاينه في الجديد اختي. الكرامات اللي بغيتيهم مرحبا، هادي راه جديدة. وإلا بغيتي وحده في الهميزات كاين هادي، كاين الموديل ديال ال S، ما كايناش ال simple. هادي اختي 7250 درهم، هادي جديدة، هادي عفوا هادي في الهميزات. اما الا بغيتي غير ال simple العادية المعروفة راه كاينه في الجديد. نرجعوا البنات ال cravage اللي قلنا 19 غرام فاصل 11 في الوزن ديالها، كتجينا قصيرة اللهم بارك، 19 غرام فاصل 11، الثمن ديالها 14900 درهم، 14900 درهم. 2,098,000 ريال، هادي 2,098,000 ريال، 19 غرام فاصل 11 اللي كتوزنها. خشى هذيك ديال S حسبنا لها 780 درهم الغرام. كاينه واحد السنيسله ديال ال gourmette كتجي مع التعليقه ديال ال Cartier. غرامات 5 غرام فاصلة 63، 5 غرام فاصلة 63، الثمن ديالها 4400 درهم. هذا البنات 88000 ريال، 88000 ريال هذا البنات. بالنسبة للسنيسله طويلة شوية. اخر سنيسله معنا البنات في هذا ال live كتجينا بالتعليقه ديال 3 D، السلسلة حتى هي gourmette. 5 غرام فاصلة 60، 5 غرام فاصلة 60 البنات. على شكل كيفاش كيجي تعليقه 3 D كتجينا ovale، 5 غرام فاصلة 60 اللي كتوزنها، والثمن 4350 درهم، 87000 ريال، 4350 درهم. الحاجة هذاك هو ثمنها، انت كتوزن 19 غرام فاصلة 11، 19 غرام فاصلة 11، الثمن ديالها 14900 درهم، 14900 درهم، 14900 درهم، 1,098,000 ريال. هذا البنات 14900 درهم اللي هي 1,098,000 ريال. يمكن الحاجة كنعتذروا البنات، هذه راه 1,098,000 ريال اللي هي 14900 درهم. اختي بالنسبة للطول ديالك كتجي قصيرة، كتجي مقبوطة شوية في العنق. يعني في اللبس راه بحال شكل رادكو. اختي بالنسبة للطول راه 43 سنتيم، 43 سنتيم، 19400 درهم، 1,098,000 ريال. كاين حتى هادي كتجينا بالتعليقه ديالها، حتى هي كرافاج، حتى هي قصيرة في الطول ديالها. 14 غرام فاصلة 23 اللي كتوزن، الثمن ديالها 11100 درهم، 1,022,000 ريال، 11100 درهم اللي هي 1,022,000 ريال. حتى هي الطول راه كتجي قصيرة شوية. 11100 درهم، 1,022,000 ريال. أن البنات غنودعوكم ونتمناو لكم نهاية أسبوع موفقة، وكنعتذروا إلا غلطنا في الثمن ديال شي بياسة، ونقول لكم تصبحوا على خير. وبالنسبة اللي بغات تواصل معنا راه الرقم ديالنا 06 04 22 06 28. الله ييسر الجميع يا رب.